تعالي اقولك على فيتامينز هتفرق معاكي كتير قوي في تتقيل وتطويل الشعر وكمان تطويل الضوافر. يلا بينا نبدا مع بعض. اول حاجه وهم التو فيتامينز اللي هتلاقوهم موجودين وهتلاقوهم عادي موجودين في كل الصيدليات وموجودين ومهمين جدا جدا للشعر او للجسم عامه. اول حاجه وهو مغنيسيوم بلس. مغنيسيوم بلس عايزاكم تدوروا على فوائده على النت، لقيت فوائده كتير قوي قوي. بقالي اكتر من 4-5 شهور باخده، وحقيقي فعلا فرق معايا كتير جدا. بس الاول كنت باخده يوميا، حاليا ما بقتش باخده يوميا لان هو بينيم جدا. المهم مغنيسيوم بلس انا باخده قبل النوم على طول. هحط لكم كمان صورته هنا عشان تبقى واضحه اكتر. باخده قبل النوم او قبل النوم مثلا بساعه او 2، لان هو اساسا بينيم لوحده، بيخلي الجسم لوحده كده بيرخي. وبصحى تاني يوم مش فايقه لو خدته متاخر، يعني مثلا لو خدته الساعه 12 بالليل او حاجه، لا بصحى تاني يوم مش فايقه. فيستحسن ان انا مثلا باخده على الساعه 9 كده او حاجه، بحيث ان انا اقوم تاني يوم الصبح فايقه. ده اول حاجه مغنيسيوم بلس. اما تاني حاجه وهو حمض الفوليك او الفوليك اسيد، برده هسيب لكم صورته هنا. الفوليك اسيد طبعا كلنا كبنات عارفين ان هو مفيد جدا وكويس جدا للبنات او للستات عامه. وهسيب لكم صورته، وباخده مره واحده في اليوم. مكتوب ان احنا ناخده اي وقت عادي، انا باخده عن نفسي بعد الغداء. فباخد حمض الفوليك بعد الغداء، وباخد المغنيسيوم بلس بالليل خالص قبل النوم. اما للاسف اللي ممكن ما نلاقيهمش قوي او هنلاقيهم في الصيدليات الكبيره، او مثلا لو في بيدجات بتبيع الفيتامينز المستورده، فده اول فيتامين انا جبته بقاله كتير قوي عندي. دي تاني علبه يعتبر اجيبها. اسمه ناتشورال باونتي، ده للشعر والسكين وللنيلز كمان. هو عباره عن جام كده، باخد واحده برده منه في اليوم. اللي فرق معايا فيه ان هو زود عندي البيبي هير والشعر الصغير، لكن ما طولش الشعر معايا. تاني حاجه برده معايا من الفيتامينز المستورده هو الفيتامين ده اسمه الايف. ده برضو مكتوب ان هو للشعر والجلد والنيلز. الصراحه ده بقى فرق معايا جدا في تطويل الشعر عندي طلع، والشعر كمان طول من ورا، والحته دي بقت مليانه شعر الصراحه. فانا مبسوطه جدا انا مبسوطه جدا منه. يعني انا كل واحد فيهم اخدته فتره لحد بقى ما عرفت كل واحد فيهم بيعمل ايه. اما دلوقتي فانا هقول لكم على خطوتين من اهم الخطوات اللي احنا ممكن نعملها مع الفيتامينز اللي انا قلتها دي. الجرجير، والله الجرجير انا بخلص لازم الجرجير في اليوم. اما اخر حاجه وانا مش عارفه الصراحه هتتقبلوها الا وهو زيت الخروع. والله طعمه وحش. باخده على يا حبه لبن يا حبه عصير يا حبه اي حاجه تضيع طعمه. بس المهم الحاجه اللي انا هحطها عليه يكون طعمها قوي قوي علشان خاطر ما احسش بطعمه. بس كده، وده كان فيديو النهارده.